بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لا منجى إلا إليه، سبحان الله الذي في البحر سبيله، سبحان الله الذي عدد ما خلق، سبحان الله الذي ملء ما خلق، سبحان الذي عدد ما في الأرض، سبحان الذي ملء ما في الأرض، سبحان الذي عدد كل شيء، سبحان الذي ملء كل شيء، سبحان الله الذي في السماء عرشه، سبحان الله الذي في الأرض موطنه، سبحان الذي في البحر سبيله، المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنعم المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام الرب المقسط الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، نعم المولى ونعم النصير، سميع بصير عليم قدير، مريد متكلم. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا، فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. سبحان الذي لا منجى إلا إليه، سبحان الله الذي في البحر سبيله، سبحان الله الذي عدد ما خلق، سبحان الله الذي ملء ما خلق، سبحان الذي عدد ما في الأرض، سبحان الذي ملء ما في الأرض، سبحان الذي عدد كل شيء، سبحان الذي ملء كل شيء، سبحان الله الذي في السماء عرشه، سبحان الله الذي في الأرض موطنه، سبحان الذي في البحر سبيله، المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنعم المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام الرب المقسط
الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، نعم المولى ونعم النصير، سميع بصير عليم قدير، مريد متكلم. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. سبحان الذي لا منجى إلا إليه، سبحان الله الذي في البحر سبيله، سبحان الله الذي عدد ما خلق، سبحان الله الذي ملء ما خلق، سبحان الذي عدد ما في الأرض، سبحان الذي ملء ما في الأرض، سبحان الذي عدد كل شيء، سبحان الذي ملء كل شيء، سبحان الله الذي في السماء عرشه، سبحان الله الذي في الأرض موطنه، سبحان الذي في البحر سبيله، المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنعم المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام الرب المقسط الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، نعم المولى ونعم النصير، سميع بصير عليم قدير، مريد متكلم. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.